انا بمزاجك كنت، بس هسه كل شي انتهى. من تشيلها من الطرف لازم تطيح الترب من المصلاية. ندور لنا واحد بعد ما ينخبط مايه، ندور لنا واحد بعد نفتهم تبريره، وهذا البنادم ولك سولف لتقصيره. انا التقي لهم علي يسد السوالف هذا وحجونا بغيره. تشك بيا ما تستحي، ما تستحي، وانا الهديتك كنت من نرد انام وعلي وياي غطيها. او سكينتك بالظهر ما طلعتها بقصد حتى استعز بيها. الما صايرة بكربله وياك ارد اسويها، وياك ارد اكف الحكي وارد سالفتي. هذا برودك يغث قدام اخوتي ولك وتمثل بجثتي.